ونقولوا اهلين وسهلين، صباح النور صباح الورد المفتح على الخدين كيما تقول ام خليل. ديما تعرفوني انا من متابعين ام خليل، نحبها الحق، فيديوهاتها يعجبوني. جيتكم بالخضار والسما زرقاء وانتم تشوفوا البنات نهاير مشمس. بعد والله تعدت علينا ايامات presque جمعة ونص ولا هي جمعتين واحنا في البرد والمطر. وقتها البنات كانت المطر تصب، والله البنات ما كانتش باردة، اما كي قصت المطر ولت لنا رجع لنا كأنه برد مش normal. هاني جيتكم بالياسمين مش normal. كيما تعرفوني البنات ديما نفيق الصباح نمشي نصبح على الياسمين نشم ريحتها، وبعديك نمشي نعمل قهوتي. الصغار اليوم في الدار اش عاملين معاكم البنات؟ احنا في عطلة تو، راهم عاملين بعمايلهم، يما يما جيب يما حطي. بنات نعتذر على صوتي خاطر ما زلت مريضة، مرضت مرضى خايبة الحق، خذيت bronchite قوي عمل فيا البنات والله رقدني في الفرش، اما الحمد لله بالتيزانات وبالدواء والكل الحمد لله. وننصحكم البنات بالبابونج والنعناع والقرنفل، والله مش normal. هي عديتهم ديما قبل ما نرقد نعمل تيزانة ونرقد عليها الحق بالكدا، حتى النوم يعني يرقد. حاصيل البنات ولهنا جيتكم بالقهوة اليوم، عملت شتيتك قهوة كحلة، حبيت على قهوة كحلة اليوم الصباح وما كليت معها حتى شيء الحقيقة، عملت قهوة كهو. والله بنات فطور الصباح ساعات نفطر وساعات ما نفطرش، ما عنديش يعني مانيش كل كي نفيق الصباح ديما الأكثرية إني ما نفطرش الصباح، ما نعرفش علاش ما عنديش شهية، ديما نحب نعمل قهوة نحل عيوني على القهوة، وأنا من محبين القهوة وعشاق القهوة، نحب القهوة الغالب. ديما عندي قهوة الصباح وقهوة في العشية، ما نكثرش لا محالة، ما عندي قهوتين في النهار الصباح وعشية. أما تو ما نعرفش جتني في المرضى كرهت هالقهوة، ومن بعديك رجعت لها الحمد لله. مشيت معاكم هنا كملت البنات شربت قهوتي، خرجت لبست حوايجي، عندي الدار ما مقضية الحق، ما عنديش حاجة كبيرة باش نعملها في الدار اليوم. عملت هكا حبيت عندي 15 يوم ما خرجتش، وليت حبيت نمشي نعمل طلة في عزيزة نشوف شنو فما شنو ما فماش. عاملة برشا بروموات الحقيقة، بمناسبة راس العام برو أعملوا طلة البنات، في برشا حاجات باهيين. عجبوني الفشكات هذوكا البنات ب10,000 الكعبة، محلاهم، تحط فيهم كوكيز هكا فوق الوجق محلاهم. وجابت ال bois البنات، جابت ال bois على كولونيا كريمة، فشكيت على ال bois، جابت ال sous-tasses هذوك يتحط عليهم حاجة سخونة فوق الوجق، جابت كيما تشوفوا نتاع البيتزا راهي صغيرة ماهيش كبيرة، جابت البلاويت البلاتويت هاك تشوفوا فيهم، حتى وين يحطوا في السويتو papier سويتو. لهنا الفناجل هذوما هبلت عليهم البنات، هما بصراحة غاليين، عاملة فيهم ظهر لي 13 دينار، 12,990 حاجة كيما هكا، متاع الشتاء، عاملة فيهم هكا design متاع شتوي. وعجبوني هذوك زاد الكعبة ب3000 وواج زاد grave. Bref البنات الكيسين هذوك ظهر لي شفت كيس واحد ظهر لي 6000 وحاجة، هذوما من bain-marie وين تحط الشوكولاتة تذوبها ولا باش تعمل nappage ولا حكاية، هذوما متاع غريبة متاع فازيت كيما هكا. برشا حاجات جابتهم راس العام البنات. جابت les thermos هذوك كيما تشوفوا فيهم ظهر لي ب14 دينار حاجة كيما هكا زيادة. جابت هذوما ب16,000 متاع ال panier متاع الخبز، ثم ال rond rectangle ظهر لي فما المثلث والمدور على زوز ألوان، على زوز أنواع. وبرشا هذوك الكل سلعة قديمة، البقية هذوما لا هذوما مش قديمة، هذوما بلاتوات متاع جاتو، أما راهم خفاف البنات خفاف وظهر لي صدوا هك الحاصيل. وهالبقية هذوما الكل هما سلعة قديمة عاملة فيهم برومواتك. القوالب هذوما ب28 دينار. ومازالوا غاليين سماح هما بصراحة غاليين. ال bols هذوما كبار البنات ب10,000. برشا برشا حاجات تعملوا طلة البنات في عزيزة وتفرجوا وشوفوا. بلاي البنات تحب نشكر قناة البارح بعثت لي message يرحم والديها. قناة نيرو شانيل بعثت لي البارح message، عندي فاز انا problème في ال commentaire في الفيديو الاخراني اللي عملته بالكيك نتاع ال citron. ما يعني اللي بعث لي مش اسمه commentaire ما يوصلنيش، وفهمت كأنه ما نجمش حتى حد يبعث لي. ولت الحق ورت لي كيفاش ندخل وكيفاش نصلح الحكاية، يرحم والديها، وعطتني برشا نصايح. انا راني مانيش ناكره الجميل جملة، ماذا بينا القنوات الكلهم يعاونوا بعضهم ونقفوا مع بعضنا هكا كان يكبروا مع بعضنا. اش بينا رانا توانسة، لازمنا هكاك. انا قبل والله حكيت حتى في كومنتارات، وما نحبش ندخل في متاهات مشاكل وهاي فلانه قالت لي وهاي فلانه ما قالتليش في اليوتيوب. نحب نخدم على روحي ونبدو خيين، محلانا، نسروا على بعضنا، ندعموا بعضنا هكاك، نبدو فهمت باهيين مع بعضنا. ما نحبش ندخل حتى في مشاكل، حتى واحدة بركة قناة كبيرة برشا والناس الكل تعرفها، ما فمش واحد ما يعرفهاش في اليوتيوب. بعثت لها message نسأل فيها كيفاش وقتها باش نثبت مثلا تصويره في الفيديو متاعي، ما قلتلهاش ادعمني، بلوكتني جملة يعني. وبعثت لها قلت نبالكش نكذبوا الناس، زدت بعثت message اخر جملة بلوكتني. من وقتها حلفت ما نحكيش حتى مع قناة نيرو شانيل. مشيت لها عن طريق المرأة الصامدة، لقيتها عاملة مساجات في المرأة الصامدة، مشيت نعمل لها في اشتراك لا أكثر لا أقل. direct جاتني تجري الحق فيه ما فماش 30 secondes دخلت direct تجري لي الحق، يرحم والديها، ربي يخلي لها صغيراتها وربي ينور لها طريقها ان شاء الله، وربي ان شاء الله قناتك تكبر وان شاء الله نشوفك في اعلى المراتب يا ربي. حني دخلت لي direct وبدات تشوف وتعطيني في نصايح. عندك ام شهاب زاده ما ننساش فضلها عليا، قبل ام شهاب عطتني برشا نصايح كنت نكلم فيها وتعطيني في نصايح، الحق ما تشدش عليا حتى شيء. زاد نيرو شانيل انا ما كنتش نعرفها على الحقيقة، دخلت لها عن طريق المراة الصامده، شفت عند المراة الصامده دخلت لها نعمل لها في اشتراك، بعثت لها message commentaire عملته لها direct دخلتني جتني تجري الحقيقة يرحم والديها. احنا رانا ديما حتى القنوات الصغيرة ديما تلقانا قلوبنا على بعضنا، واللي يحس روحه بدا يكبر هكا شوية يولي يتعالى على الاخر، مش باهي راهو مش باهي. كون يعني متواضع شوية وهبط لوطه وادعم القنوات الصغيرة باش ربي يزيدك في رزقه. وانا راني متهنيه مادام رزقي عند العالي، راني ما نخاف حتى من رزق ماهوش بيد حتى عبد في الدنيا، عند العالي عند ربي. ربي هو اللي باش يعطيني الرزق، مش باش يجي عبد اخر يعطيهولي ولا باش يشدها عليا. ما عندي يقين ان الرزق عند ربي. احنا مجرد سبب ولا حاجة باش نوقفوا مع بعضنا لا اكثر لا اقل. فتكم بالحديث، قعدت نحكي على نيرو شانيل، يرحم والديها، نبقى ديما نقول يرحم والديها، ربي يوسع في رزقها ان شاء الله. لهنا البنات عملت الدوليشه متاعي في عزيزه وشفت وقلبي تعبى وجيت باش نروح الحصيلة، وليت رجعت عملت دوره اخرى. اظن البنات صحان ما عجبونيش حتى الطرف، حكاية فارغة وهم غاليين. انا راني ما عنديش في عزيزه حاجة غالي غالي، حاجة رخيصة رخيصة مانيش باش نجاملها عزيزه. انا نحب الماعون ومن عشاقة الماعون.